السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيت نحكي في واحد الموضوع شفته بزاف يحكوا عليه، انه القفطان هل هو قفطان جزائري ام قفطان مغربي؟ حبيت انا نوصلكم واحد الرسالة برك. هل القفطان حاجة كبيرة يكون جزائري او حاجة كبيرة يكون مغربي؟ القفطان مجرد لباس يرتدى في الأعراس أو الحفلات. كل دولة لديها لباس خاص. درك احنا خلقنا ربي للتوحيد، للعبادة، للصلاة، ماشي خلقنا ربي انه نقولوا بلي قفطان جزائري ام مغربي. اكيد احنا نفتخروا بالقفطان تاعنا، وماذا بينا احنا القفطان يكون هو اللي نلبسوه ونروحوا به للحفلات والأعراس. بصح يبقى السؤال المطروح، علاش راكم تعيوا في رواحكم هل هو جزائري أو مغربي؟ في كلا الطرفين نحن عرب، سواء كان في الجزائر أو كان في المغرب. نعم، فالقفطان جزائري والقفطان مغربي.